السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم الملوي مشلتت. هذا طلبا من عند المشاهدين ديالي، قال لك صايبي لينا ملوي مشلتت. كنحتاجو المقادير. عندي هنا زلافه ديال فينو وزلافه ديال force، هاد القياس ديال الزلافه. المهم انا خديت غير مقدار صغير، نتوما على حساب العائلة ديالكم، على حساب القياس اللي بغيتو. كناخذوا هاد جوج زلايف ديال ال force وديال فينو، كناخذوا معلقه صغيرة ديال سنيده وشوية ديال الملح على حسب الذوق وشوية الخميره، غير شوية الخميره حبيبات، كتاخدي غير هكا قريصه ديالها وصافي صافي. وكنخلطوا هادشي هكا مع الطحين صافي. وكناخذوا هاد الماء ديالنا، كما كنقول لك دائما غضري العجينة باش ما تتمحنكش، جريها شوية في الاول حيت هادي راه كتسدلك شويه، خصك تدلكيها واحد شوية صافي. هكا تجمعيها وتدلكيها شوية صافي، وديري لها سلوفان وتخليها ترتاح. ايوا ها نتوما البنات، كيف ما كتشوفوا هاني كندلك العجينة ديالي هكا مزيان، حيت هو كيبغي يدلك شوية هذا باش كيجي مشلتت صافي. وغندوروا عليه سلوفه 10 دقائق، ما تفوتيش 10 دقائق باش ما يخمرش عاوتاني بزاف. هانتوما البنات كما كتشوفوا ها العجينة ديالنا غطيناها بسلوفان، نخليوها ترتاح شويه. كناخذوا نرجعوا للطريقة ديالنا. هاد المقادير تاع الطريقة كما وريتكم هنايا، عندي الزيت والزبده، شوية زيت وشوية الزبدة، كنرميهم في هاد الاناء. كندير عليهم هذه زليفه ديال فينو، تخلطوا كلشي باش تجينا ساهله. هذه معلقه كبيرة ديال المايزينا، وهذه خمارة حمراء وحده صافي. وكتخلطي هاد المكونات حتى كينسجموا مزيان صافي. انا دابا من بعد ما خلطت هاد المكونات ديالي صافي، كنخليها ترتاح شويه. هذه كتسهل عليكم الخدمه، ما كتبقايش تهزي الطحين بوحدو، الزيت بوحدو، الزبدة هادو. خلطنا كلشي هنايا وكيجي كيتورق لك العجينه. وغندوزو نكوروا العجينة ديالنا. احنا البنات من بعد ما كورنا العجينة ديالنا كنبداو نورقوا فيها هكا. قرصيها مزيان على الرخامه ديالك حتى كتبان لك الرخامه، وحاولي تقرصي الجناب صافي. كناخذوا هاد التخليطه ديالنا، كدهنيها مزيان هكا، حيت هي اللي كتساعدك باش تجي الرغيفه مشلتيته هكا. وكتقرصيها بحال هكا مربعه، واخا تقطع ماشي مشكل حيت فيها الخميره. كدهني عاوتاني هكا، تبعي غير هاد الطريقة راه غتجيك زوينة صافي. وحاولي تبداي تدوري في العجينة هكا ورخيها، رخي يدك، ما ديريهاش مزيره هكا، تجمعيها صافي وكتحطيها تطلق شويه. احنا البنات من بعد ما كورنا العجينة ديالنا كناخذو نبداو نقرصو فيها. تقرصيها مزيان هكا، كدهني بالزيت وكتقرصيها حتى كيبان لك الرخام ديالها. حاولي تلعبي على الجناب الجناب باش ما يجيوش غلاط هكا مزيان، حيت فيها الخميره شوية وصافي. ما تقرصيهاش بزاف باش ما تغلبكش صافي. كندهنوها بهاد التخليطه اللي درنا ديال الزبدة والطحين والزيت صافي. كديريها هكا على شكل مربع، بحال باغا ديري رغيف مربعين هكا. تعاودي تدهنيها هكا مزيان، حيت هاد التخليطه هي اللي تعاونك باش تجي الملويه مشلته ولا والو مشلتيته صافي. هكا كتلويها ساهله، كتبقى مرخيه، ما تزيريش العجينة صافي. وكتخليها تطلق شوية صافي، وكملي العجينة عاوتاني كما درتي الاولى، عاودي عاوتاني هكا نفس الطريقة صافي. كما قلت لك على نفس الطريقة كتكملي، وغير لوي غير شي 4 هكا ولا 5، وفي نفس الوقت راه المقله كتسخن، المقله ديالي كتسخن صافي. كندير هذوك 4 وكنبدا بالاولى، كنقرصها وكنلوحها في المقله. دابا البنات من بعد ما لوينا الملوي ديالنا كنقرصوه، وحاولي تقرصي يدي من الجناب هكا، وقرصي بصباعاتك ماشي بالكف باش ما تجيش متقصه، وتحاولي غير الجناب الجناب عاد ضربي شوية الوسط صافي هكا، ولوحيها في المقله راها سخونة هكا. ملي غير تشد شوية غير شوية وقلبيها وهي بيضة. هذه راه حمارت ليا انا شويه، ولكن نتوما قلبيها وهي مازال شاده شويه، مازال بيضه، هي على حساب الحله، حيت قد ما كتقلبيها هكا كتلعبي بها وهي كتحل. وها حنا المتتبعين ديالي، ها المشلتت ديالنا واجد، ها نتوما كيفاش كيجي، ها نتوما كيحلو، وبالصحه والراحه مع كويس ديال النعناع ولا كويس ديال اتاي. وها المشلتت مشلتت كما كتشوفوا.